بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تحية طيبة لكل من يتابع قناة ناصر تيفي من داخل ومن خارج الوطن. اعذرونا على الصوت تاع ال parleur هذا، ما يحبش كاع يسكت يا خويا، ما يا ما والو. اذا بالمناسبة رانا متواجدين بسوق بودواو بعد ما كملنا كامل انواع الطيور. bien sûr نجوزو لهنا ندير لكم فيديو خاص بالدجاج، بالوز، بالبط، بالارانب. وخونا جاب لنا الله يبارك الطاوس هكذايا. ها؟ نروح دقيقة. نروحوا. منين جبتهم الطاوس؟ وين جبتوهم؟ من الدار. انتم تربوهم؟ انتم تربوهم؟ الله يبارك، ça fait plaisir. وعندكم فروخ تاعهم خرجتوا ولا ما خرجتوا؟ خرجنا هذا. هذا فرخة، الله يبارك. ها ايه هاوليك هذا صغير ياك. الله يبارك، ça fait un grand plaisir. وراكم متواجدين انتم وين؟ تجلابين. في جلابين، الله يبارك ما شاء الله. دوك هنا ال mâle شحال دار؟ هذا هو ال mâle ياك؟ نعم. ال mâle هذا شحال دار؟ شحال في عمره؟ شحال دار السوق؟ هذا 3 ملايين داير. والعمر شحال؟ العمر شحال؟ داخل في 4 سنين. 4 سنين، الله يبارك. وال femelle شحال دار سمتها؟ نعم. ال femelle شحال سمتها؟ زوج. 2 ملايين، الله يبارك، ça fait plaisir. والفريخ هذاك تبيعه وحده؟ نبيعه. شحال يدير؟ ها؟ مليون. مليون. هاكو تسمعوا، يعني حتى المشروع تاع الطاوس ومليح، يعني هاكو تشوفوا الكبير يدير 4 ملايين والصغير يدير مليون. دوك نشوفوا هكذا ما على باليش والله غير الا حب يخلينا رقم الهاتف، بالك كاين ناس intéressés ولا، وخونا يقول لكم حنا انتم تخدموهم، يعني انتم ديروا الانتاج تاعهم، يعني ça fait plaisir. انتم ولاية بومرت في جلابين. معليش رقم الهاتف معليش؟ معليش. بارك الله فيك، قول لي. 06 06 99 99 77 77 34 34 37. 37. سما اللي خصو الطاوس يعيط لك. يعيط لك. اذا اتصلوا مع خويا، اللي خصو الطاوس يعيط. mon frère بارك البيض كاين. même البيضاء ملقح يا اخي. ملقح. والله اذا كما قال لكم حتى البيض يعني تاع الطاوس وعندك. خونا بارك الله فيك، يعطيك ناصر تيفي يا اخي، صحيت خويا. نزيدو نمشيو عند خاوتنا الارانب bien sûr. شوف الله يبارك، هذا واش راس bébé؟ غدوة منجوش، غدوة منجوش هنا روح سيدي عيسى. يحرج بيا، واش تحبوا خاوتي؟ يا هذه الجماعة. وانتم ما جام تجيكم صعيبة يا خو. السلام عليكم. زيدوا نمشيو شوية. هذه هي، زيدوا نشوفوا كذلك خونا الفلوس les cailles هادو. خونا الله يبارك، راكم تشوفوا les cailles. دوك نشوفوا شحال يديروا فلالس. شحال يدير الفلوس هكذايا؟ 10,000، يعني كي كبر 15,000، يعني ما كانش حاجة كبيرة معليش. 10,000 les cailles. دوك هذا شحال باش يكبر يعني يولي كيما هدايا؟ هذا في عمر 15. شحال باش يولي كيما هدايا؟ 20 يوم. 20 يوم بركة. اي بلا ماشي حاجة خاوتي، يعني شوفوا هدايا راه يدير 10,000 وعنده شحال قلت لي شحال عنده؟ 15 يوم، ومن بعد قال لكم باش يولي كيما هدايا 15 يوم فقط. الله يبارك. وهذا شحال راهو يدير؟ 20 mille. راكم تشوفوا la différence تاع 10,000. اذا خاوتي اللي حبيب بدا كذلك المشروع تاع les cailles يربيهم وليدو. بارك الله فيك، جاب لنا كذلك الحجله ياك والحمام. الله يبارك. زيدوا نجوزوا، شوفوا الله يبارك على المباشر هكذايا حطت لنا بيضة مسكينه، الله غير ça fait plaisir يا خويا. هاك تشوف هذا شنو راس هنا؟ شنو راس هذايا؟ هنا شنو راس هذايا؟ شنو يا اخي نروح؟ شنو هو؟ هذا وين حطيتها البيضة؟ هذا وين حطيتها؟ البيضة. بيض واحد مرة. الله يبارك، كما قال لكم هذه تبيض deux fois par semaine، ماشي كيما تاعنا كل يوم يا خويا. ça fait un grand. شحال دايرة السومه؟ والله غطالب 200. 200. على يديها ولا نقص شوية. صحت les hommes خويا، بارك الله فيك، يعطيك الصحة خويا العزيز. كذلك مع خويا هذا دائما نقول لكم يعني تحبوا تشروا عليه، تحبوا تبيعوا له، كل شيء يعني يشري ويبيع. الله يبارك. هذا في العربي normal يا اخي عادي، ايه تاع العربي بصح هذا normal. في يومي ما لا كما قال لكم. كذلك شوفوا الله يبارك ما شاء الله، هذا يا كذلك الفرق في يومي هكذا يا خوتنا، يعني صراحة يخدموا ويجيبوا كل شيء. زيد نجوز عند حبيبي وخويا كذلك اللي كل جماعة هنايا، جاب لنا السردوك تاع الطعيمه الفيومي، جاب لنا دجاجه بولادها. الله يبارك. واش راك بيبي؟ ça va لاباس؟ راك مليح؟ شحال دارت بولادها هكذايا؟ 350 بالاطفال تاعها. هذه تاع البيض يا اخي شحال دارت؟ 150. زادوا في ال prix يلاه. Les cailles 15 000 les cailles، الله يبارك. كذلك جاب لنا هذه عربيه في يوم، الله يبارك. شحال دارت؟ 170 الف. هي كذلك منا يا خويا، هذا تيسمى complet يا اخي. لا، جمعة والسبت. الجمعة والسبت، هذا يحل غير بالجمعة والسبت يعني. هذا سيادة 30,000. 30,000. 100,000. سردوك 100,000، الله يبارك خونا، بارك الله فيك، يعطيك الصحة. نزيدوا نواصلوا نشوفوا، وسمحوا لنا على الميكرو هذا يا parce que هكذا. اذا بسم الله ما شاء الله، الله يبارك، يعني حتى في الدجاج وتشوفوا المتعة وتشوفوا، شوفوا الله يبارك. ça va خويا العزيز؟ مليح، بخير، bien. نتمتع شوية يا خويا. واسمو هذا خونا؟ Nègre de soie يعني، الله يبارك. نعم، هاي الله، بارك الله فيك. نقدروا زعما نخرجوا له ربنا، نقدروا نخرجوا، حابين نديروا تصويره شابه. شوفوا الله يبارك ما شاء الله، يعني حتى بودواو تقدروا تجوا، موجودين بكثرة الله يبارك. شوفوا في الصغير وفي الكبير، الله يبارك. شوفوا ما شاء الله، شوفوا هذه femelle، هذه في ال femelle ما شاء الله، وهدايا في ال mâle في ال blanc، في ال blanc الله يبارك. وشحال داروا هكذا خونا؟ 750. وشحال البيع تاعهم باش يروحوا؟ مليون. هدايا هادو ما شناوه يا اخي، هادو ما شناوه السيراميك، الله يبارك. شحال داروا؟ 400,000. نزيدوا نروحوا لهادو المصغر، هو لا يقول لك واش كاين، كيف كيف السيرامي هذا، الله يبارك، 100,000. الملطه هدايا bantam، كنت تسمعوا هدايا في ال bantam. وشو المصغر؟ يا ربي فرع الله يضرب في الفريق. هاي الله، شوف هذا شحال داروا خونا؟ 450,000. عندنا هذه عربية ياك normal؟ عربيه. Nègre de soie كيما الاخرين، الله يبارك. هذوما تاع البلاد ولا يجيو بلاد اخرى؟ بلاد واحدة اخرى. وكيفاش تاعهم انا، الله يبارك الله. شنو هذا؟ سيرامه هدايا، الله يبارك. راكم تشوفوا، شوفوا ما شاء الله، هدايا في السيرامه كما قال لكم هنا ما شاء الله. صراحة يعني بودواو يمتعوني كذلك في الدجاج، الله يبارك. خونا هذا الانتاج تاعك ولا تشري تعاود البيع؟ هكذا الله يبارك ما شاء الله، كل شيء. دوك نشوفوا هكذا على المباشر. الا حب يخلينا رقم الهاتف، انسان اللي يحب يتواصل معاه، يخدم معاه، ما باش يشري عليه ولا تواصلوا مع خونا. خونا معليش رقم الهاتف، بارك الله فيك، يعطيك الصحة. قول لي. 055. 055. 78. 78. 37. 37. 93. المكان وين راك؟ بودواو. بودواو. هكذا يا خوتي راك تشوفوا انواع، صورناها الاولين هذوك، عنده كامل انواع تاع الدجاج، الله يبارك. Mon frère c'est gentil، بارك الله فيك، يعطيك الصحة. نزيدوا نروحوا لهنا، هذوما في البابيون، الله يبارك. هذا الفيومي. وهذا في الفيومي، وهذوما في اللوز فيومي، الله يبارك. راكم تشوفوا ما شاء الله، يعني سلعة الله يبارك. درتي والو، الله يبارك. هاوليك خونا يعني خلينا لكم الرقم تاعو تاع الطاوس، on sait jamais، الله يبارك. ça va سي، لاباس بخير. انا خلينا لهم الرقم on sait jamais يسحقوا يشروا عليه الطاوس، الله يبارك. اذا هادو ما دجاج عرب يا اخي، دجاج عرب Plymouth هكذايا، الله يبارك. شوفوا شحال دار Plymouth، شحال دار؟ 3.5 يعني 350,000. كاين هذا البط البربر. وين جبت الخبرة هذه؟ قول لي وين جبت الخبرة هذه؟ صافي. خوتي المصغر هذايا ماشي ولا يبيع، ولكن راه مشى معايا، يعني راه يعطيني كامل انواع تاع يعني الدواجن، البط، كل شيء، الله يبارك. ça fait un grand plaisir، المصغر يعرف كامل انواع هذوما، يعني صراحة والله غير نشكروه هكذايا. وهدايا شحال دار كوبلا؟ لا des mâles في جوج. Des mâles في جوج. هذا ثاني 250. 250,000، الله يبارك. وعندنا شوفوا ال dinde هذا شحال شباب، هذا spécial. لا 700 تباعوا 700 ماتوا. الله يبارك، تباعوا ب 700,000، هذا spécial. Bien sûr dinde. Dinde يا خويا، ça fait un grand plaisir. Dinde تاع البلاد. Dinde تاع البلاد كيما قلت لكم. وعندنا هذا وشنو؟ Tête de lion. Tête de lion يا خويا، راكم تشوفوا المصغر، الله يبارك. Ça va حبيبي، لاباس الحمد لله. شحال دار tête de lion؟ شحال دار؟ 200,000. 200,000 الحبة، الله يبارك. هذا كذلك كل جمعه تلقاوه هنايا. ذكرني من جينا، انت من جينا؟ المكان وين؟ هنا بوجوه. الله يبارك، الله يبارك. ميسي مور يسكن في بوجوه، الله يبارك في ربي. دوك مين نزيدو نحطوه اليوم، نحطوه هكذا on sait jamais كاش ما يخصهم يعيطوا لك. نسينا البربري، نسينا البربري كذلك. بربري 200. 200,000 خوتي. هذا يخدم كذلك، يخدم الا يعني يخدم الدجاج، يخدم البط، يخدم الوز، يخدم الارانب وهكذايا. كاش ما خصكم اي حاجة خصكم تواصلوا معاه يا خويا في بوجوه. قول لي الرقم تاعك العزيز. 05 05 55 36 36 77 77 73. هذا هو الرقم. او تواجد في بوجوه، الله يبارك. ومع خونا يعني شفتوا في اول عييت والله غير عييت، بدينا مع الطاير كيما بديت معكم نكمل معكم مع خونا. كنت تشوفوا هذو ما فراخ في الطاوس هكذايا، وعندكم الرقم يعني في اول فيديو تقدروا تواصلوا مع خويا وتنيغوسيو معاه هكذا. ريدو بارك الله فيك والمصغر يعطيك الصحة. اذا دائما راكم تشوفوا كذلك السوق تاع بودواو للخضروات، يعني سوق رايع و les prix ما شاء الله، تقدروا تزوروه بالجمعة. نقول لكم تهلاو في رواحكم. ناصر تيفي يحييكم، سلام.